السلام عليكم. تنقدم لكم اليوم التصحيح ديال الباك 2019 باك ايكونومي اللي هي فقره ديال دراسات الداله. عندي جي دي اكس يقال اكس بونسيل دي اكس ناقص اكس دي دو جي عندها ار. دابا قالنا كالكيلي جي بريم دي اكس سوا اكس ابارتيان ار جي بريم دي اكس بندير اكس بونسيل دي اكس وندير لها الاشتقاق ديالها ناقص اكس بريم. الاشتقاق ديال اكس بونسيل دي اكس هو اكس بونسيل دي اكس. الاشتقاق ديال اكس راه هو واحد، دونك بتبقى اكسبونسيال دو اكس ناقص واحد. هاديك ما عندي ما ندير بها. جوج اي تيجي لو سين دو جي بريم دو اكس سيغ دي دو جي. جي بي اون جي بريم دو اكس هي اكسبونسيال دو اكس ناقص واحد. دونك جي بريم دو اكس ايكال زيرو. بنحل هاد المعادلة بتعطيني اكسبونسيال دو اكس ناقص واحد ايكال زيرو. دونك اكسبونسيال دو اكس تتساوي واحد. بندخل الين هنا وهنا بتولي هي حيت بين ايتيدي لو سين ديالها. دونك اش خصني ندير؟ غادي نديرو ثاني هي اكس تتساوي واحد تساوي زيرو، حيت الالين ديال واحد هو زيرو. دابا خصني ندير طابلو د فارياسيون. اول حاجه خصني نحسب هاديك الجي لي زيرو، حيت جي زيرو هي فاش تنعدم. دونك هي فاش موال لانفيني بليس لانفيني بتغير الاشاره. دونك على اليمين بتكون بليس حيت ليكسبونسيال موجب، وعلى اليسار بتكون موان، تكون ديكرواسونت اي كرواسونت. دونك عندي جي لي زيرو. اشنا هي جي لي زيرو؟ هي او زيرو ناقص زيرو. او زيرو هي واحد ناقص زيرو هي زيرو، دونك بتبقى واحد. بالنسبه لليميت قالك اون ديدوير كو بور توت اكس ابارتيان ار جي دو اكس اكبر من او يساوي واحد. on a d'après tableau de variation de G de x كبر من واحد. كار pour tout x appartient à R ما نساوهاش. علاش؟ كار عندي زيرو in valeur la valeur minimum ولا minimal. بما ان زيرو فالور مينيموم، دونك هاد زيرو بتعطينا دونك جي دو اكس اصغر من جي لي زيرو. دونك جي لي اكس صغر من جي من واحد، حيت جي لي زيرو هي واحد اصلا فايتنا حسبناها. دونك ندوزو لا دوزيام بارتي. عطينا اف دو اكس ايكال اكس بليس ان اكسبونسيال ناقص اكس اكس ناقص واحد دي دو اف ايكال ار. ليميت دو اكس طون فير موان لانفيني في دي اكس ايكال موان لانفيني. عندي اف دي اكس بنعوض اف لي اكس هي x بلس 1 اكسبونونسيال موان x بلس x موان 1. اش بغينا نديرو؟ ندوزو بعدا لهاد تساوي هي موان لانفيني. دابا بندوزو البحث. الاكسبونسيال ديال موان لانفيني اكسبونسيال ديال شي حاجه بلس لانفيني. اكسبونسيال ديال شي حاجه بلس لانفيني بتعطيني هي بلس لانفيني. ليميت دو اكس بلس 1 بتعطينا هي موان لانفيني، و ليميت دو اكس طون فير موان لانفيني ديال اكس موان زا بتعطيني هي موان لانفيني. الوغ دابا موان لانفيني بلس لانفيني بتعطيني موان لانفيني، و موان لانفيني اخرى بتعطيني هي موان لانفيني. ليميت دابا دو اف دو اكس على اكس. بنكتب اكس هي الاولى في لي اكس. اكس زائد واحد غادي نقسموها على اكس اكسبونونسيال ناقص اكس زائد اكس ناقص واحد على اكس. دونك شحال بتعطيني؟ اكس زائد واحد على اكس معروفة هي تعطيني واحد، حيت تنقبضو اكبر اس على اكبر اس. اكس على اكس بتبقى ليا هي واحد. بالنسبة اكس ناقص واحد على اكس بتعطيني حتى هي واحد. عندي اكسبونسيال ناقص اكس فايتنا لقينا هي بليس لانفيني. بليس لانفيني في واحد هي بليس لانفيني زائد واحد هي بليس لانفيني. اي ليميت دو اكس طون فير موان لانفيني اكسبونسيال موان اكس ايكال بليس لانفيني باش يكون عندي الجواب مضبوط ما نلقاش شي مشكل.
دابا بندوزو لواحد بي. دابخي واحد ا سي اف ادمي ان. بالطبع غتعطيني برونش بارابوليك vers l'axe OY. هو لاكس ديال محور الاراتب. دابا بندوزو لدوزيامون ا ليميت دو اكس طون فير بليس لانفيني اف دو اكس ايكال ليميت دو اكس نعوض باف لي اكس هي الاولى اكس موان زا كما تتشوفو معايا. ليميت دو اكس طون فير بليس لانفيني. اش بغينا نديرو هنايا؟ عندي هادي بليس لانفيني و اكسبونسيال موا اكس. كاش غادي نديرو هي اكس اكسبونسيال موا اكس في اكسبونسيال موا اكس تنشرو زائد اكس موان زان اكس اكسبونسيال موا اكس اكسبونسيال موا اكس بليس اكس موان زان. دونك هاد اكس اكسبونسيال موا اكس بتعطيني زيرو. اكس اكسبونسيال موا اكس صرنا زيرو. علاش؟ حيت اكسبونسيال دو اكس على اكس تعطيني لانفيني. دونك الا قلبناهم بيعطيك زيرو. اكسبونسيال موا اكس تا هي زيرو. دونك بتبقى ليا اكس موان زان لي هي بليس لانفيني. حيت تنقلبوهم اكسبونسيال ديال ناقص اكس هي واحد اكسبونسيال دو اكس و ليميت دو اكس طون فير بليس لانفيني ديال اكس موا ا هي بليس لانفيني. الور ليميت دابا بندوزو ل اف لي اكس ناقص اكس ناقص واحد. الا قبضت اف لي اكس نرجعو ليها هي الفوق نقص منها اكس ناقص واحد غيبقى ليا اكس زائد واحد اكسبونونسيال ناقص اكس اللي هي شحال تتساوي اصلا انفيطات هنا هي زيرو. دونك سي اف ادمي ان اسامبتوت اوبليك d'équation y égale à x moins 1. ندوزو دابا troisièmement اللي هو a montrer que f' de x هي g de x على e de x. عندي f de x هي x زائد واحد اكسبونسيال ناقص x نديرو لها بريم في اكسبونسيال ناقص x زائد x زائد واحد في اكسبونونسيال ناقص x بريم زائد الاشتقاق ديال x ناقص واحد. الاشتقاق ديال x زائد واحد هو واحد. واحد في اكسبونسيال ناقص x هي اكسبونسيال ناقص x زائد هنا x زائد واحد. الاكسبونسيال ديال ناقص x هي ناقص اكسبونسيال ناقص x. دونك غتخرج واحد الناقص وبنضربها في اكسبونسيال ناقص x زائد واحد. بالطبع غادي ننشر اكسبونسيال ناقص x ناقص x اكسبونسيال ناقص x ناقص اكسبونونسيال ناقص x زائد واحد. الناقص بتدخل على كلشي بتمشي هاديك الاكسبونسيال ناقص x مع ناقص اكسبونسيال دو x بتبقى ليا هي واحد ناقص x اكسبونسيال ناقص x هي واحد ناقص x على اكسبونسيال دو x بين واحد المقامات بتعطيني اكسبونسيال دو x. فوق بتبقى لي اكسبونسيال دو x ناقص x وهذه هي جي دو x والتحت هو اكسبونسيال دو x. دورة اف بريم دو x هي القطعة اللي هي جي دو x على اكسبونونسيال دو x. ضروري ديما نبداو تنديرو هاديك سوا x ابارتيان ار سينو راه بنبداو تنديرو بورتو دو x ابارتيان ار في كل سطر. تروازيامون بي قلنا اف بريم دو x نبدا عاوتاني هي جي دو x على اكسبونونسيال دو x et le signe exponentiel de x, le signe de f', c'est le signe de g. علاش درنا signe de g حيت exponentiel de x toujours positif. Donc f' de x strictement positif, alors f est croissante sur r اللي هو l'intervalle. troisièmement دابا طابلو دو فارياسيون ديال اف. عندي موان لانفيني بليس لانفيني دومين دو ديفينيسيون اف بريم دو اكس بوزيتيف ستريكت دونك اف كرواسونت اصلا لقيت تما بليس لانفيني موان لانفيني تنكتبو
ندوزو دابا قال لي حدد طونجونت ديال تي او بوان دو اكس زيرو ايكالا زيرو. اول حاجه غادي نشوفو لو فورميل. فورميل هي اكريك تساوي اف بريم دو اكس زيرو عامل لي اكس ناقص اكس زيرو زائد اف لي اكس زيرو. اكس زيرو دابا عندي هو زيرو، نطبق عليه. نمشي نحسب اف بريم لي زيرو. اف بريم لي زيرو هي هادي جي لي زيرو على اكسبونونسيال زيرو. جي لي زيرو فايت ليا حسبتها، والزيرو هو واحد. جي لي زيرو ها هي فايت ليا حسبتها هي واحد، وكتجي يعطيك واحد. اف لي زيرو نرجع ليها نحسبوها زيرو زائد واحد اكسبونسيال ديال زيرو اللي هي تعطيك واحد. زيرو ناقص واحد هي ناقص واحد، واحد ناقص واحد هي زيرو. دونك هي لاو اكس المهم واحد عامل لي اكس ناقص زيرو زائد زيرو اللي هي تي يكغيك ايكال لا اكس. دابا troisièmement on a f de x دلتا y اي تيجي لانترسيكسيون ديال سي اف اي دلتا. فهاد السؤال انا ما غاديش نقتصر على لانترسيكسيون، غادي نمشي بعيد، غادي ندير البوزيسيون ديالهم باش تتعلموا حتى نتوما لي بوزيسيون ديال مستقيم ومنحنى. ندير اف لي اكس ناقص y اول حاجه. دونك تنفرق بين هاد المعادلات. بعثني اكسبونسي اكس زائد واحد اكسبونسيال ديال ناقص اكس اللي هي اكس زائد واحد على اكسبونسيال ديال اكس. تنمشي نشوف فين تتنعدم. هادي اللي لقيت غادي نلقاها هي اكس زائد واحد على اكسبونسيال دو اكس تتساوي زيرو. اكسبونسيال دو اكس توجور بوزيتيف ستريك دونك تيمشي. يبقى لي اكس زائد واحد، نسينا سوا اكس ابارتينا ار شفناها. اكس زائد واحد تتساوي زيرو، دونك اكس ايكالا ناقص واحد. دونك هادي تنعدم في ناقص واحد. هادو على اليمين بوزيتيف على اليسار نيجاتيف. البوزيسيون دو سي اف باغ دلتا بالنسبة للانترسيكسيون هي البوان ناقص واحد اف لي ناقص واحد. ولكن هنا على اليسار تنقولو سي اف سو تروف ا او دسو دو دلتا، و سي اف الاخرى غادي نلقاوها سو تروف au-dessus de delta. الناس اللي ما تعرفنيش هذا سي اف على اليسار يوجد فوق دلتا، ولا هاد الجهة السي اف يوجد لا الاخرى السي اف يوجد تحت، اللي على اليمين يوجد فوق. هنا هادي هي علاش تنقلبو هي الانترسيكسيون، يعني السي اف انتر دلتا تساوي هي البوان ا ناقص واحد، نعتذر نسينا ناقص تما، و اف لي ناقص واحد. اف لي ناقص واحد بالمناسبة بما اننا غلطنا في هذاك الواحد دونك غادي تخرج لنا اف لي واحد كما مبين هنا في الفيديو بانه غلطة. كالكولي دابا كالكولي اف سكوند. عندي سوا اكس ابارتينا سميتو، عندي اف بريم ديال اكس هي واحد ناقص اكس اكسبونسيال دو اكس. الشقاق ديال واحد هو زيرو مشى بنخرج الناقص. الشقاق ديال اكس على اكسبونسيال دو اكس هي اكسبونسيال دو اكس او كاري، غادي نقبض الاولى اكس بريم في اكسبونونسيال دو اكس ناقص اكس في اكسبونسيال دو اكس بريم. ديما الناقص نخليها برا. اكسبونونسيال دو اكس دو تو او كاري اكس بريم هي واحد في اكسبونسيال دو اكس هي اكسبونسيال دو اكس ناقص اكس اكسبونونسيال دو اكس. دابا بندخل الناقص اش بتخرج ليا بنعمل بعدا باكسبونسيال دو اكس هي واحد ناقص اكس، بنختزل بواحد اكسبونسيال دو اكس فوق بتبقى ليا هي واحد ناقص اكس على اكسبونونسيال دو اكس. هاديك تناقص منين بغيت ندخلها بتولي هي اكس ناقص واحد على اكسبونونسيال دو اكس، وهذه هي اف سكوند. اف سكوند ديما تنشتق مشتقة الاولى،
نشتق المشتقة الأولى المشتقة الثانية هادي كاينة في السكوند. الفورميل ديال البوان دانفليكسيون بالنسبة اللي ما تعرفوش، الفورميل ساهلة، تنمشي ندير اف لي سكوند دو اكس ونشوف فين تتنعدم هاديك اكس اللي لقيت هي البوان دانفليكسيون. دونك سوا اكس ابارتين اف سكوند اكس ايكال زيرو ايكيفالون اكس ناقص واحد ايكال زيرو. دونك اكس ناقص واحد ايكال زيرو، عندي اكسبونسيل توجور بوزيتيف، اكس بتعطيني اكس ايكال ان. Donc le point d'inflexion, c'est f admis, un point d'inflexion P فيها واحد اف لي واحد. في لي واحد انا فايت لي حسبتها حنا غلطنا فيها، هي جوج على او. ناقص واحد، هنا اف لي ناقص واحد. تنعاود نحسبوها، ساهلة ساهلة، راه تعطينا هي جوج تخرج لينا. وما تنساوش تدعمونا على اليوتيوب وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم.